لهنا دوافو الكيد الخير يمشلينو اياد غصاد يربي غاتي ديال المشاركه نكرا كذا سستغيم كلينو يمي كل الخضر تيخلطن قيس الا قيس الفجل الا قيس الشيفلون الا قيس الظليم الا قيس خزو الا نقيس يكشوط من الكرافس غير ربطه مقورن الزان دارين كاين هاد السكر يكشوط ناط هاد الكرافس غير اللي قال المهم قيس الا قيس يمي كدو فلوس ها نتوما هادي تبي ما شاء الله ها افلوس ادمرنو فلوس صدرنو فلوس ادمرنو فلوس كيدير مدى ستيني ارتي تقط قل الفخ قل القرياد ولا مقله ولا على حسب ما الا ندار بنادم هاتي ماني كيتقع سوزوكني وحده تازوكني ديميك لاصوص شجاع كدا سكر لاصوص شجاع واخا زعما تيني غوالات زعما صغياد وردي سكر لا شهر ولا والو ولكن غير دام السيكم ان شاء الله تبرد ارنيتي للخيرات ديمي كنتي سند وانا استنتسنت وانا ورا استنتسني كي درت ناقص شويه تيسنت داري الضغط ولكن الحمد لله والشكر لله وراني هميات ورا استغلفانيد ولا والو واخا طبيبني بفلا ادير ربي غلفانيد ولكن الحمد لله المجهود اللي داري الله المجهود التغذيه المجهود اللي داري الله راه ميك الخاطر الحمد لله يكتب ربي ميك القلب يمللن ورداس كرغلفانيد لا يديك ولا والو ورا كتختصمو ولا استغلفانيد بالطونسيون ولا استغفر السكر وداري لي السكر الحمد لله والشكر لله انكي العمر انه يتقدم الحمد لله تيلا نداري تروان وتورا يسكركس بنادم شكون بنادم يسكركس نتسنت ويا تسنا بجار نستغفر الله ما الا ولله الحمد تا هو يدي ساوني غنفول سادتي دادي تشكا بخير وعلى خير المرض نفلوس نقدر ان هادي قشين تبارك الله سير اختوش كي تتبدو اكسكرت بسم الله اكسكرت ما زعما لازم بنادم اتسكرتي مي كاد الخضر كاد تلاقي سلمي يلقى الزيت مزيكم ديما كالبزار الكورات حاول العطريه ديما كالبزار ديما كالقزبور اليابس داري بزاف الكار بزاف استعمال القزبور هاد اليابس ادخل السكر بالخيرات المعلقه من الزيت اللي غير تا بلدي تا روميت ماشي تا بلديت غير كندو فلوس اللي غراتين غير العفيت يا غاس الشجاع ديما كالبزار ديما كنتي سنت ماشي بزاف فاهم السوس كلوت ديما كنص الشجاع غنغسل سيران داكورو في الليل راه غير القزبور الزيت التيسنت البزار دوراقنا الكليل بجبل ازير اللي متيني الكليل الحال اللي تيني شلحين هضرنا نتخويا ماذا ستين خدمه زيرتنس هاتا تزرب اتنيت زعما فلوس اتيوف وادي حمر ولا كله ماني غير تيسكارو فلوس ولا غفور ولا كيقولوا الحسابات وداري بزاف الليل غالي استعملها غالي سكر نتي دون مالا غالي سرق غير كل بدرني اللي خكرا كان تقديم خكرا كان تيقميت خكرا كان ان شاء الله المسائل اتبقى ادقين وين الرجيم يعني قال الرواسي ولا يعني ناكل عند الفاميلا تبارك الله والصلاه على النبي عتيمي كدرا كشين ترسين مدن ولله الحمد ديما كل ليمون الكاس هو ماناتي خصها تداسر بنادم داس اشكون تسمى دي تاويلو قياس الخير ورتسنت بنادماتي تيرمتي انا تمقردان امقردان الزريغ غير ليمون الزهر او السلام عليكم ورحمه الله وبركاته راه نتمنى غداروني يمكلي عدل راه نتمنى كل دار كلني في الساعه اللي هنا الخير دوافولكي يكون ولا ترونون ولا كل ما داروني عزان والسلام عليكم ورحمه الله هتولدي سافلو تفتخرا كي غادي في ربي غير حياتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته تنقدم لكم هذا الغداء المتواضع ديالي اللي هو تنقدمو ديال اللي يجي هاد شويه ديال الدجاج مقريين في سميتو في لاكريد بالقزبور اليابس والزعتر وشي شويه ديال الكليل الجبل عندي هاد الخضيره اللي هي فيها شويه الشيفلون شويه ديال عويدات الكرافس الفجل واخا غيجيكم شي شويه داير مختلف وشي شويه ديال الخيزو هادشي اللي درت مع قزبور اليابس ومع شويه ديال القزبور تا هو مقرط مقطع وقطيره ديال الزيت وتنشحرهم وقريت هاد الملحه انا ندير الملحه ولكن تنقصوا الحمد لله والشكر لله عندي الطونسيون تنحمد الله وتنشكرو بهاد المجهود اللي تندير باش تنحيد الفنيد وباش تنحيد كاع المسائل اللي هما غادي يديوني سميتو للطباب ويديوني المشاكل تنحاول باش نتفادى هادشي اللي تنقول لكم اللي كان مريض وهذا ما يكون فيه لا بزاف ليدان ها انت ناشف وماشي مفور طاف داك شويه غير مسهط غير بداك الصهد ديال الكويميله باش طيب هادشي اللي فيه وخبيز ديال الزرع شويه ديال البردقال كيف ما تنقولوا شويه ديال المندرين كاس الماء اللي من طبيعه الحال ما تيغسل الانسان ينسى في المائده ديالو ونتمنى لكم الشهيه طيبه حتى انا قدمت هذا بالمزيغيه وبيت شاي باش تفوتكم حتى نتوما الفرصه ديال هذا الطبق اللي هو الطبق المتواضع الطبق ريجيم اللي بنادم ماشي مريض الحمد لله
ولكن خص يكون بنادم غير مقو الا كبر ماشي مريض ولا شيء. الا كان كبر بنادم، سمح لي بغيت نمشي للشلحه، الا كان كبر بنادم خص يبدل البال لراسو، يدير شي شويه ديال الريجيم لراسو، ما يبقاش في اليدامات، ما يبقاش في قوه الحوايج اللي هما غادي يضروا به ويضروا بوليداتو. والحمد لله حنا تقدمنا في العمر، عندنا وليداتنا وعندنا وليداتنا، واللي عنده شي الله يخليه ليه، ونتمنى نتلاقاو في ساعه الخير يا ربي امين.